السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. أعزائي طلاب الشهادة الإعدادية للمدارس الرسمية والمتميزة واللغات، أهلا وسهلا بكم مجددا في مادتنا المفضلة الماث. عندنا إن شاء الله هنبدأ النهاردة أولى حلقات منهج الجيومتري بتاع سكند تيرم. النهاردة إن شاء الله هنبدأ نشوف مع بعض شوية ملاحظات بسيطة جدا جدا على السيركل اللي احنا كنا خدناها سواء كان السنة اللي فاتت أو اللي قبلها أو حتى في برايمري 6. هنبدأ ناخد النهارده بيزك كونسبتس عن السيركل، ونبدأ نشوف مع بعض مفاهيم مهمة جدا جدا جدا، شغل كده يكفينا لسنين طويلة جدا قدام. وبفكر كده إن شاء الله إن احنا في كل محاضرة هنبدأ نشوف مع بعض سؤال أو سؤالين من أسئلة المنهج بتاع الجيومتري بتاعة الترم الأولاني، برضو عشان خاطر يبقى احنا عاملين ورمنج أب باستمرار. هنبدأ النهارده إن شاء الله أول درس عندنا في منهج الجيومتري حاجة اسمها السيركل. لو تفتكر مع بعض احنا كنا اشتغلنا مع قبل كده من اول برايمري 6 وبعد كده في بريب 1 وبريب 2 حاجه اسمها السيركل. هناخد النهارده basic definitions and concepts on the circle. هنبدا مع بعض. definition بتاع السيركل قال لي it's a set of points of the plane which are at a constant distance from a fixed point in its plane أو in the same plane. نلاحظ مع بعض كده دي سيركل اهي، لو خدنا بالنا هتلاقي هنا في بوينت اسمها A، بوينت B C D and E، كل دول عندي بوينت اسمها M. لو أنت وصلت من عند الM لغاية أي بوينت منها هتديك سيم لينث. عشان كده بدأنا نقول إن الفيكس بوينت اللي عندنا اسمها the center of the circle، ويمكن في الغالب بنسميه M. وبعدين الكونستانت distance اللي عندنا is the radius length r. عندي بعد كده نعرف بس ان ال MA وال MB MC كل دول عبارة عن radii، يبقى MA MB MC are called a radii اللي هو البلورال بتاع radius. وتلاحظ ان انت لو جبت الديستانس من عند ال M لغاية ال A تلاقي same length of MB same length of MC MD and ME، كل دول عبارة عن the radius length. بعد كده هنبدأ نشوف عندي حاجة اسمها distance من عند ال A ديت lie on the circumference of the circle. another point اسمها B. عملت supplying between the two points together يظهر عندك حاجة اسمها the chord. يبقى أنا عندي ال AB اسمه chord، والchord اللي أنت اسمه AB ده عبارة عن line segment joining any two points lie on the circumference. عندي من ضمن الكوردز عندي chord اسمه AD. لاحظوا ان الاي دي كده بدايته السيركل ونهايته السيركل. عندي الاي سي نفس الكلام. لو خدنا بالنا يا مستر يبقى الاي بي كورد، السي اي كورد، الاي دي انذر كورد. لكن عندي الاي دي والاي سي الاثنين دول عباره عن 2 radii مع بعض equals 2r and it's called the diameter of the circle. يبقى خلي بالنا كده ان الاي دي كورد وفي نفس الوقت عشان equals 2r passing by the center of the circle سميناه diameter. ويبقى لما اجي اقول لك ايه diameter تقول لي it's a chord passes through the center of the circle M and it's a biggest chord inside the circle. يبقى ممكن يجي في الامتحان يقول لك the biggest chord in the circle تقول لي عبارة عن الدايمتر. chord passing by the center of the circle برضه تقول لي عبارة عن الدايمتر. هنبدأ نشوف مع بعض حاجة اسمها partition of the plane by a circle. قال لك the drawn circle divides the plane into 3 groups of points or 3 sets of points. لاحظوا كده عندك في points inside like the point A and point M. في point on the circumference like B and C. في points outside like F and E and D. يبقى احنا عندنا 3 groups of points or 3 sets of points on the circle like B and C. وفي inside the circle like the center of the circle and any point whatever like A. another point outside the circle like F and E and D. ده بنسميه partition of the plane by a given circle. symmetry in the circle. لاحظوا كده يا مستر دي circle اهي، لو احنا عملنا straight line passing by the center of the circle يبقى دوت اسمه axis of symmetry. يبقى لما اجي اقول لك any straight line passing by او passing through the center of the circle تقول لي اسمه axis of symmetry. لاحظوا كده how many
axis of symmetry تقول لي there are infinite number of axes of symmetry. يبقى انا عندي infinite number of axes، كل دول يا ولاد عباره عن ايه بقى؟ عباره عن axes of symmetry of the circle. important corollaries. هنبدا من اول هنا بقى، شغل مهم جدا جدا دوت اللي عليه شغل بتاع الترم الثاني بتاعنا. عندي سيركل كده ورحت جايب كورد وليكن اي بي، وعندي بوينت اسمها سي في الميدل، يبقى سي ميد بوينت اوف اي بي، وبعدين وصلت من عندي السي لغايه الام. يبقى انا عندي تخيل كده لو في straight line passing through the center of the circle and a midpoint of any chord of it، اعرف على طول بس اهم حاجه ما يكونش passing by the passing through the center. قال ايه بقى؟ is perpendicular to this chord. يبقى خلي بالك كده بقى، الجيفن عندنا في كورد اسمه اي بي، في بوينت اسمها سي في الميدل، وبعدين رحت شابك السي من عند الام. تخيل دوت لاين سيجمنت او ري او ستريت لاين. المهم ان احنا وصلنا supplying the point of the center by the midpoint of the line segment AB اللي هي الكورد. هستنتج ايه بقى؟ هستنتج ان الام سي perpendicular to AB. يبقى اول كورولاري بتقول ان لو عندي السي ميد بوينت اوف اي بي وعلى طول وصلت من الام لغايه السي، لازم تلاقي الام سي perpendicular to اي بي. ال 90 degrees ديت معنى كلمه ام سي perpendicular to اي بي. ويبقى measure of angle MCA or MCB both of them equals 90 degrees. تعالى نشوف مع بعض corollary number 2. قال لي the straight line passing through the center of the circle and perpendicular to any chord of it bisects this chord. هنا corollary number 2 عملت بقى عكست الكلام بتاع corollary number 1. corollary number 2 بتقول لي ان السي ام سي perpendicular to اي بي، استنتج على طول ان سي في الميدل. يبقى احنا عندنا هنا passing by the center of the circle perpendicular to the chord، استنتج على طول will deduce that when C lies inside the middle of the line segment AB or C midpoint of AC or in MC bisect the chord AB. وتلاحظوا هنا كده يا مستر نفس الكلام اهو، طالما MC perpendicular to AB where C belongs to AB استنتج على طول ان C is a midpoint of AB. هنشوف مع بعض corollary number 3. هنا بقى مستر بص جمع بقى perpendicular bisector هنا، يبقى انت عندك straight line عمل ايه يا مستر؟ bisect the chord AB and perpendicular to it. يبقى كلمة perpendicular bisector it means that we have a straight line bisect our chord and perpendicular to it. ايه اللي يحصل يا مستر بقى؟ قال لك to any chord of the circle passes through the center of the circle. يبقى انا عارف كده ان الستريت لاين اللي عندي ده كده يا مستر لازم يعدي على السنتر بتاع السيركل، طالما هو بيعمل بايسكت وبربنديكولار. يبقى على طول لو خدنا بالنا هنا سي از ميد بوينت اوف اي بي، وبعدين عندي ستريت لاين اسمه ال ده عباره عن perpendicular to the chord اي بي. على طول لازم البوينت اللي اسمها ام تكون لايز اون ذا straight line اللي عندنا، يبقى then M lies or belongs to the straight line اللي اسمه N. يبقى تلاحظوا كده احنا عندنا دلوقتي 3 corollaries كده اعرفهم كده ب 3 words. 3 words دول اللي هم مين بقى مستر؟ أول حاجة يقول لك passing by the center of the circle. تاني حاجة bisect، تالت حاجة perpendicular. يبقى عندي passing by و bisect و perpendicular. لو هو passing by يبقى bisect و perpendicular، لو bisect و perpendicular يبقى passing by. نبدأ شوية notes كده. أول نوت يقول لك the axis of symmetry of the chord of the circle passes through its center. So this axis is also axis of symmetry of the circle. يبقى أنت لو عندك فيه أي axis of symmetry of chord هو برضه axis of symmetry of the circle كلها، لأنه كده كده هيعدي على السنتر بتاع السيركل. نبدأ نشوف أول إكزامبل معانا كده يا مستر. كاتب لك in the opposite figure. لاحظوا كده C is a midpoint. اول ما الاقي كلمه ميد بوينت خلي بالك حتى لو ما قالش تروح انت شابك الميد بوينت اللي اسمها سي بالسنتر بتاع السيركل. يبقى هو حتى لو ما قالش او ما وصلش ابقى عارف ان كلمه ميد بوينت عندنا في الحل معناها ان انت هتشبك الميد بوينت بالسنتر عشان يبقى انت عندك ميد بوينت وباسنج ثرو يبقى على طول في بيربنديكولار. قال لي measure of angle BMC equals 58. Find the measure of MAB.
تعال نشوف كده مع بعض. أول حاجة since C is a midpoint of AB، على طول يبقى الام، على فكرة الام دي لوحدها معناها passing by the center of the circle. يبقى لما اجي اقول لك سي ميد بوينت واقول لك بعد كده سي ام، كلمة ام سي او سي ام ديت اول ما اقول ام في الموضوع اللي هي اسمها السنتر ده كده تبقى عارف انها passing by the center of the circle. يبقى mid point and passing by the center of the circle then على perpendicular to the chord. يبقى انا عندي measure of angle MCB equals 90 degrees. خلاص بقى عندي 90 degrees. انا استخدم ال 90 degrees ديت فيها مستوى، ممكن استخدمها كبيثاغورس كده واجيب لينس اطوال، او ممكن استخدمها تكون في قلب ترينجل كده sum of all interior angles equals 180، في قلب quadrilateral equals كام 360. انا عندي هنا ترينجل اسمه MCB، يبقى عشان اجيب الميجر اوف انجل MBC equals طولي 90 degrees minus 58 equals 32. انا عندي سي لوحدها ب 90، يبقى انا عندي الام والبي الاثنين both of them equals 90 degrees. هنرجع تاني بعد كده، لاحظوا كده احنا دلوقتي جبنا measure of angle B equals 32. ما انا عندي الام A like MB، الاثنين دول عباره عن رادياي. بقى ترينجل اسمه MAB ده عباره عن isosceles triangle، ويبقى التو بيز angles are congruent. يبقى measure of angle A equals measure of angle B. يبقى therefore measure of angle MAB like measure of angle MBA الاثنين equals 32. تعال نشوف مع بعض مسألة تانية. كاتب لي يا مستر بقى، كاتب لي in the opposite figure M that perpendicular to XY. خلي بالك كده الستيتمنت دي كده لوحدها يا مستر معناها M passing by the center of the circle. بعديها كاتب لي perpendicular، يبقى أنا عندي من الكولار يا مستر كام؟ 2 passing by the center of the circle and perpendicular to the chord. أستنتج على طول therefore البوينت اسمها Z لازم تكون في الميدل بتاع الإكس واي، يبقى Z mid point of XY. كملنا. قال لي and MZ equals 3 سنتيمتر MX equals 5 سنتيمتر. خلي بالك ان ال MX ده عباره عن radius length of the circle. Find the length of XY. اول حاجه عندي مهمه جدا، M معناها passing by the center of the circle and perpendicular therefore على طول bisect. استنتج على طول Z X equals ZY، يعني البوينت اسمها Z ديت في الميدل بتاع XY. هرجع اخش في الترينجل اللي اسمه MYZ. هنستخدم بقى 90 degrees اللي احنا عندنا ديت يا مستر عن طريق بايثاغورس. هنجيب بقى اللينث اللي اسمه YZ. YZ equals square root 5 power 2 minus 3 power 2 equals 4 سنتيمتر. يبقى خلي بالك ان ال YZ لوحده equals 4 سنتيمتر. It means that YX also equals 4 سنتيمتر. وعشان اجيب اللينث of the chord اللي اسمه XY تقول لي عباره عن 4 multiplied by 2 equals 8 سنتيمتر. مسألة تانية كاتب لي D and E are the midpoints of A, B and AC. خلي بالك كلمة midpoint زي ما اتفقنا حتى لو ما كانش وصلها بالسنتر بتاع السيركل أنا وصلها بالسنتر بتاع السيركل. قال لي D and E are two midpoints of A, B and AC. وبعدين راح مديني measure of angle A equals 70 degrees. المطلوب مني بقى يا مستر قال لي then find the measure of angle M. على طول أول ما ألاقي كلمة midpoint ابقى عارف ان على طول هعملها سبلاينج بالايه؟ بالسنتر بتاع السيركل. يبقى اقول له والله since D is a midpoint of AB it means that MD is perpendicular to AB. ويبقى نفس الكلام برضه زي ما ال MD perpendicular هتبقى ال ME perpendicular to AC. بقى عندي ال A وال D وال M وال E ده quadrilateral. quadrilateral يعني عندك 4 vertices، عندك منهم 3 angles، واحده ب 90 لسه مستنتجينها دلوقتي زي measure of angle A، وهو previous مدينا من الاول A equals 70 degrees. عشان اجيب measure of angle A بتقول لي مثلا عباره عن sum of all interior angles of any quadrilateral equals 360. بقت 360 minus واجمع الجيفن يا مستر اللي هي 90 وال 90 وال 70 يطلع لك measure of angle A M equals 110. 110 دي measure of angle M. مسألة تانية مسألة مهمة جدا جدا ومن أكتر مسائل قرأت في امتحانات الإعداد بتاعة الفاينل تيرم. كاتب لي at the opposite figure راح مديني two concentric circles. عندي two circles that have same center كده، يعني الام ده السنتر بتاع السمول circle and the great circle. AB is a chord and a greater وبعدين and intersects the smaller at C and D. بدل chord AB
لاحظوا كده. وبعدين intersect the small circle at the point C and D. If ME perpendicular to AB, prove that AC equals BD. عايز يعمل بقى، عايز يثبت ان اللينث اللي اسمه AC اللي هو الريميندر بارت ده equals the remainder part اللي هو BD. تعالوا نشوف كده مع بعض. مبدئيا لما اقول M معناها كلمة M دي، أول ما أقول كلمة M على طول تبقى عارف إن دوت passing by the center of the circle. طب ME perpendicular to AB، يبقى أنا عندي من الكولاريتي تو يا ولاد ME perpendicular to AB على طول طالما perpendicular يعمل bisect. يبقى therefore EA like EB. يبقى دي أول يا مستر إيه؟ أول حاجة إحنا استديناها deducing كده من كلمة perpendicular. نفس البربنديكولار دوت يا ولاد زي ما هو في اللارج موجود في السمول. ادي سمول سيركل نفس الكلام، هتلاقي ان الام اي perpendicular to المره دي بقى سي دي. طب ام passing by the center of the circle، اي ام اي ده perpendicular يبقى فيه كمان perpendicular، يبقى على طول bisect. يبقى برضو زي ما كان الاي اي لايك اي بي اسندك برضو كده في سمول سيركل ان الاي سي لايك الاي دي. لو احنا خدنا بالنا كده عشان اجيب اللينث اللي اسمه اي سي هنعمل by subtracting the given one and the second one. By subtracting 1 and 2 we will get the remainder part AC like the remainder part BD. مسألة من المسائل برضو مهمة جدا. عمل لي كده سيركل وراح مديني AX and AY دول تو ريز كده يا ولاد، AX and AY تو ريز contained هما الاثنين معاهم بقى مستر two chords of the circle. يبقى انا عندي ال AX ray جواه ال AX chord وال AY ray جواه ال AY line segment chord. D and E are midpoints. زي ما اتفقنا أول ما أشوف كلمة midpoint ديت أبقى أنا فاهم على طول directly كده we will supply the midpoint by the center of the circle. طب why؟ Because we have a corollary called bisect button throw يبقى perpendicular. قال لي AX and AY respectively. وبعدين قال لي if AB like AC يبقى أنت عندك ال AB كله line segment AB like the line segment AC. Prove that عايز اثبت ان two chords AX and AY دول equal. نشوف مع بعض. اولا D is a midpoint زي ما اتفقنا of AX. It means that على طول MD perpendicular to AX. بقى عندي measure of angle D equals 90 degrees. نفس الكلام كده لما يقول لي E is a midpoint of AY. It means that على طول ME perpendicular to AY. وساعتها تبقى measure of angle AEM equals 90 degrees. بقى عندي ال E like D both of them equals 90 degrees عشان كلمة perpendicular. هيظهر عندي بقى مستر ايه بقى؟ عندي two triangles كده هنستخدم congruence بتاع prep 1. two triangles ADC ادي ADC السلايد دي كده and the other triangle AEB AEB they have. عندنا بقى مستر اولا angle A common angle اسمها ايه ديت موجودة في two triangles together. Measure of angle ADC like measure of angle AEB both of them equals 90 degrees. ودي احنا deducing دلوقتي استنتجناها لما قلنا كلمة باصن وبايسكت. آخر حاجة هو مديني جيم في أول الإكسرسايز قال إن ال AB equals AC. بقى عندي مثلا 3 conditions كده على طول يبقى two triangles دول congruent. It means that على طول triangle ADC congruent مع triangle اسمه AEB. And we will get نستنتج على طول ان the length اللي اسمه AD like the length of AE. ويبقى خلي بالكم دول اكنهم two bases بتاع two triangles اللي هو two parts دول عباره عن two bases. طالما ال AD like ال AE خلي بالك ال AD ده عباره عن half الكورد. يبقى كل كورد اللي اسمه AX like الكورد the total chord AY. Position of a point and a straight line with respect to the circle. هنبدأ نعرف position كده. لو عندي point عايز أعرف إيه relation between any point and the circle and also the straight line and the circle. First, position of a point with respect to a given circle. هنبدأ بposition of a point with respect to the circle. لو عندنا البوينت اسمها إيه outside the circle. لاحظوا كده كلمة outside the circle معناها إيه يا مستر؟ معناها إن لو جيت عملت supplying between the center of the circle and the point A تلاقي ان ال MA greater than the radius length. يبقى أول position ان البوينت اسمها A تكون outside the circle. البوزيشن الثاني ان ممكن تكون البوينت اسمها A
lie on the circumference of the circle or A is lie on the circle اللي اسمها M. ساعتها يا مستر اعرف كده الكلام ده ازاي بقى؟ ان ال M equals the radius length. اخر بوزيشن يا مستر ان تلاقي البوينت A inside the circle M. لو جينا عملنا سبلاي كده between the center and the point A تلاقي ان ال MA smaller than the radius length. يبقى انا عندي 3 positions. outside يبقى ال distance greater R. on the circle يبقى position MA equals R. لو كانت inside يبقى position MA smaller than the radius length. يجي يقول لي بقى circle M exercise كده circle M with our diameter. خلي بالك من حته مهمه جدا، هو مديني diameter equals كام؟ 8. وكان البوزيشنز اللي احنا خدناها قبل كده كان دايما بنعمل ايه؟ comparison between the distance and the radius length. And A is a point in its plane. Complete the following table using the given data. وراح مديني table like this. كاتب لي عندي MA equals 4 سنتيمتر، عايز يعرف البوينت اسمها ايه ديت، يبقى البوزيشن دوت فين، وعايز حاجه اسمها reason او الكوز اوف. نفس الكلام 5 3.75 8 سنتيمتر and MA equals 0. اول ستيب مهمه جدا جدا، لازم يكون عندي الراديوس لينث. هو مديني diameter equals 8. It means that our radius equals 8 divided by 2 equals 4 سنتيمتر. من هنا بقى اقول له والله انا عندي الام اي، خلي بالك كده ام اي لايك ذا radius length، معناه ان البوينت اسمها ايه on the circle M. طب لو قال لك reason تقول له عشان الام اي equals R. تاني كيس ام اي equals 5 سنتيمتر، طالما greater than ال 4 يبقى outside. لو قال لي reason تقول لي عشان الام اي greater than R. نفس الكلام بقى لو 3.75 بقى smaller than بقت inside. طب m equals 8 بقت greater than بقت outside. طب m equals 0 بقى برضه smaller than the radius length، يبقى ma equals 0 get us inside the circle M. ناخد مع بعض. قال لي if M a circle of radius length 5 centimeter and a point in its plane. وراح جاي قال لي يا مستر ان اللينث اسمه m equals 4x minus 1. find the value of x in when a lies. قال لي اول حاجه on the circle out the circle. اخر كيس لو كانت inside the circle. لاحظوا كده يا مستر بقى لما اقول لك point A lies on the circle معناه ايه؟ معناه ان ال MA equals the radius length. طب ال MA هو مدوني اصلا 4x minus 1 والradius length equals 5 سنتيمتر. بقت equation get the one get one other side change its sign. بعد كده divided by 4 هتبقى x equals 3 over 2 or 1.5. الكلام ده امتى يا مستر؟ يبقى الفاليو بتاعت x equals 1.5 لو كانت البوينت اسمها A lies on the circumference of the circle. الكيس الثاني يا مستر لو كانت outside قول والله outside means that MA greater than the radius length. وساعتها يبقى 4x minus 1 greater than 5. بعد ما كانت equation بقت دلوقتي دي equality. Get one other side with change its sign. وبعدين تبقى 4x greater than 6 divided by 4 each two sides. وبعدين يبقى x greater than 3 over 2. وساعتها يا مستر يبقى الحل عباره عن ايه يا مستر؟ عباره عن interval. يبقى x belongs to 1.5 and open infinity. البوزيشن الثالث لو كانت البوينت inside the circle معناه ان ال m smaller than the radius length. وخلي بالك من حته مهمه جدا جدا 4x minus 1 smaller than the radius length 5. وتخلي بالك عشان ما يطلعش الاكس الفاليو بتاعت الاكس او اللينث من نيجاتيف قلت and greater than or equals 0. بقت عباره برضو عن inequality. خدت النيجاتيف 1 right and left وشيرجت ساين بقت 1 smaller than or equals 4x smaller than 6. عملت divide for both terms وبعدين بقت 1 quarter smaller than x smaller than 3 over 2. ويبقى then x belongs to 1 quarter and 3 over 2. ناخد position of a straight line with respect to our circle. نفس الكلام هو كده. ممكن يكون الستريت لاين بتاعنا outside the circle. نفس الاستراتيجي كده يا مستر. لو جبت perpendicular distance from the center of the circle and our straight line هتلاقيه greater than the radius length. طب يا مستر فرضنا كان الستريت لاين ما بقولش بقى on the circle، بقول اسمه tangent to the circle. يبقى tangent اكني بقول لك الستريت لاين on the circumference. يبقى لو كانت بوينت اسمها lie on، لكن في حاله الستريت لاين اسمه يا مستر اسمه tangent. يبقى التانجنت امتى يا مستر؟ لما يكون ال MA equals the radius length. Third one مفيش حاجه اسمها straight line inside. في الكيس بتاعت البوينت اسمها inside لما بتكون straight line
بقول يا مستر اسمه سيكانت يا ولاد. سيكانت معناها ان هو cut the circle at 2 points. الكيس دي بتحصل امتى يا مستر؟ لما يكون ال MA smaller than the radius length. يبقى عندي outside MA greater than. tangent MA equals R. secant لما يكون MA smaller than the radius length. عندي last case we have two important facts. أول fact مهمة جدا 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 إن the tangent to the circle is perpendicular to the radius length drawn from the point of tangency. يبقى أنت عندك ال L straight line اللي اسمه L ده tangent to the circle، تلاقي على طول MA perpendicular to the straight line L. مهمة جدا جدا الكورلار دي يا ولاد، هيتبني عليها أشكال كتيرة جدا جدا مسائل فيما بعد. تاني فاكت مهمة جدا جدا، قال لي the straight line which is perpendicular to the diameter of a circle at one of its endpoints is tangent to the circle. يبقى أنت لو عندك ال straight line ده perpendicular to one of the two endpoints, two terminal points of the diameter، على طول يبقى tangent to the circle. تعال نشوف بقى المنظر كده. أنا عندي ال AB ده عبارة عن diameter في السيركل، وبعدين أنا عندي ال AB ده perpendicular to L أو L perpendicular to AB. على طول ascending ال straight line اللي اسمه L ده عبارة عن tangent to the circle at the point A. مسألة مهمة جدا جدا عندنا، كاتب لي in the opposite figure وراح جاي مديني C is a midpoint. يبقى خلي بالك كده احنا دلوقتي ايه هنستخدم كل الكورلاريس البريفيوس يالات. C midpoint والM passing by the center of the circle، على طول تبقى C يا مستر عندها 90 degrees. وبعدين عندي AD tangent وادي الكورلاري الثانيه AD tangent to the circle as a point A ظهر، يبقى طبعا على طول هيظهر عندي في 90 degrees ثانيه. مديني length اللي اسمه AB equals 8 cm AD equals 12 cm. find the perimeter of MCAD. تعال نشوف كده مع بعض. اولا C is a midpoint of AB، يبقى على طول M معناها كلمة M يا مستر بقى معناها passing by the center of the circle. بقت MC perpendicular to AB ويبقى measure of angle MCA equals 90 degrees. الكورلاري الثانية إن عندي ال AD ده tangent للسيركل، وأنا عندي ال MA ده عبارة عن radius length، على طول تبقى الميجر اوف انجل اللي اسمها MAD او يبقى ال MA perpendicular to AD ويظهر عندي ال 90 degrees التانية اللي عندي الايه البوينت اسمها A. هنبدا بقى نستفيد بمين؟ بال 90 degrees اللي عندنا. اولا في الترينجل اسمه MAC هو مديني الراديوس لينث بتاع السيركل ايكوالز 5 سنتيمتر، ومديني الكورد اللي اسمه AB 8، بقت ال AC ايكوالز بس لوحدها 4. اعرف اجيب منها ال MC ايكوالز بايثاغورس ثيرم، هعمل سكوير روت 5 باور 2 minus 4 باور 2 equals 3 سنتيمتر. وبرضو عندنا في الترينجل اللي اسمه MAD هو مديني ال AD equals 12 سنتيمتر، وكمان مديني الراديوس لينث equals 5 سنتيمتر. اعرف اجيب منه الهايبوتنيوس اللي اسمه MD، تقول لي مثلا 12 باور 2 plus 5 باور 2 all under root equals 13 سنتيمتر. هو عايز يجيب البارامتر بتاع الفيجر، هنجمع ال 3 اللي احنا استنتجناها من شويه وال4 اللي هي هاف الكورد والاي دي اللي هو مديها لي ب 12، وكمان الام دي اللي احنا حسبناها ب 13 سنتيمتر، يطلع البريمتر ايكوالز 32 سنتيمتر. كده افكار المسائل بعد ما خدنا كده بوزيشن اوف ا بوينت اند ستريت لاين ويز ريسبكت تو ذا سيركل، واستخدمنا كل اللي احنا خدناه سواء كانت كورلاريس او البوزيشن بتاع الستريت لاين. كل جزء هناخده بعد كده يا ولاد في الجيومتري كده هتبص تلاقي مبني على القديم واحده ورا واحده كده. النهارده الحمد لله ختمنا كده بجزء مهم جدا جدا اسمه بوزيشن اوف ستريت لاين وذ ريسبكت تو ذا سيركل، وشفنا افكار المسائل اللي بتيجي عليه ان شاء الله في الامتحان. اتمنى من الله اكون غطيت كل افكار المسائل اللي بتيجي على الجزء بتاع بوزيشن اوف ستريت لاين، وان شاء الله هنكمل في المحاضره الجايه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.